عالسلامة ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم البندليقة الصحية، وكل بلاد وكيفاش يسميوها. مشهورة هذه البندليقة ما عند ربي، تتزرع في الفلفل، تتزرع في كل بلاد. نبدأ ناخذ الخنقة ونقصوها ونغسلوها مليح، نحطوا شوية خل في الماء ونحطوا هذيك البندليقة ونغسلوها مليح قداش من مرة، نغسلو ونعاودو، وبعد نستقطروها في الكسكيس، نحطوها في الكسكيس نستقطروها ونعاودو نخنقوها ونبداو نقطعو فيها، نقطعوها جويدة ونعاودو نغسلوها. وتوي كي نحطو الطنجرة نحطو البصل، زوز كعبات بصل، تحب البصل هي، زوز كعبات بصل وزيت ونقليو هاك البصل. نقليوه ثم نرميو البندليقة، نرميوها البندليقة ونبداو نحركو فيها مع البصل، وبعد نمرقو كي تقلى مليح نمرقو بالماء السخون، ما يغلي، ما نمرقوش برشا، نمرقو شوية، ما تحبش الماء هي بداتها تطلع الماء. وتوي كي نحطو مغرفة طماطم، مغرفة فلفل مرحي، مغرفة كركم، شطر مغرفة ملح، ومغرفة فحل عين، ونحركو، حركوها مليح. وتوي كي نرميو الفول والحمص ونحركوها، نخليها على نار متوسطة ونغطيها ونخليها تغلي على راحتها. وتوي كي مع نص الطياب نرميو الثوم، نهرسو الثوم، مغرفة ثوم، ونحطو الثوم ونخليوها تغلي، معاش نمرقو الماء، الماء هي تطلع الماء. وتو أخيرا نحطو الهريسة العربي، مغرفة هريسة عربي، ونحركو حتى لين تشيح من الماء متاعها. وتوي كي طابت البندليقة ما شاء الله، بنينة برشا وصحية، طيبوها راهي بنينة وموجودة وربي خالقها ذي في الأرض ما شاء الله، صحية برشا. طيبوها وكولوا صحة وبالشفاء ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.